صار دايما معاك، رحنا في ذاك اللف معاك. بلادي بلاد سنة 80 أولى البطولات، أنا وحداتي ابن مخيمات، جيبوا البوليس صفوا الدوريات، منظل نشجع حتى الممات، منشجع بيه روحي ببدي الوحدات الله يخليه. نشكر طبعا موجود معنا في الجاليري الفنان حمود السلمان اللي بنوجه له تحية. بس حمود انت هيك لازم تغني للرمثا وللفيصلي كمان هيك، بعدين الرمثاوي بكره بفوت الرمثا، لكن حمود بحب دائما يوقفه. بالمناسبة غدا يعني.